اساس ثقة كما عودناكم، دائما كاين جديد عند اساس ثقة. وش نقول لكم les commentaires تاعنا كيما داروا الطلبيات وكيما قالوا لنا، حنا ان شاء الله نكونوا عند حسن الظن تاعكم ونخدموا كيما تحبوا نتوما. كيما سمحت لنا ال live وخوتي المشاهدين تاعنا، ça fait plaisir. لحقنا 1000 مشاهد، هذا من فضل ربي لان لحقناكم لهذه الحاجة، وماذا بيا نزيدوا اكثر ان شاء الله. خوتي واش نقول لكم، دوك نشرح لكم هذا الصالون dégradé، هذا ال dégradé اللي خرج قوة الله يبارك، خدمناه بال antitache premier choix. Les accoudoirs تاعو مخدومين بال hêtre، هنايا scotché تحب تنقي بزاف صوالح تخدمهم على الجزائريين. خوتي واش نقول لكم، ال matelas toujours تخدم بال matelas T30 في قاعدة مريحه. خوتي صدقوني واش راني نقول لكم، trois places تاعو هاوليكم تريح à l'aise. واش نقول لكم خوتي، درنا toujours نقول لكم بلي درنا فيه sept places اللي خرج قوة الله يبارك خوتي، وبلاصه واحدة ثاني الله يبارك هاي لكم بليت ساعة. وجميع المشاري اللي دخل وشاف ال dégradé هذا قال تبارك الله، ونحن ماذا بيا تجون عندنا ثانيك ان شاء الله وتشوفوه بعينيكم وتعطونا رايكم. خوتي خواتاتي واش نقول لكم، هذا السعر تاعو اللي درناه ب 13800 برك. خوتي واش نقول لكم، ان شاء الله يكون نال الاعجاب تاعكم، راسلونا دائما وحنا رانا في خدمتكم، ونزيد ن proposer لكم هذه la table اللي خرجت قوة الله يبارك. هاي لكم خوتنا trois pièces فيها pied cheval حاجة dure هنا بالخامه فيها اللي خرجت قوة الله يبارك. وهذه السعر تاعها درناه 3 ملايين و800 برك، وفيه مساعدة ان شاء الله. خاوتي واش نقول لكم، ان شاء الله نكون نلت الاعجاب تاع الصالون هذايا. و toujours انا نقولها لكم، زورونا في الصفحة في اليوتيوب، كثرونا les j'aime وحنا في الخدمة. سلام.